فالمهم قلت له ألا زلت في المملكة؟ قال نعم. ما الذي أبقاك؟ قال لدي طبيب من الأطباء المرموقين في أسبانيا أسلم وقدم لأداء العمرة ويريد أن يقابلك. قلت له تعال، حي الله حياكم الله. فجاء إلى الفندق. هذا الطبيب اسمه دكتور كوندي، وجلس يروي قصة إسلامه بدموعه. الله والله لما علينا كل من كان في الفندق يسمعون هذه القصة المؤثرة. هذا الرجل يقول: يا عرب يا مسلمون، لماذا تركتونا وأهملتونا؟ نحن بوابة الإسلام للغرب، لو اهتممتم بنا لكنا بوابتكم للعالم الغربي. يقول: أنا اسمي الكندي مش كوندي، أنا من أصول إسلامية، أنا من سلالة الذين فرض عليهم التنصر بحد السيف، وأنتم تعلمون جيدا أن في أثناء خروج المسلمين فرض عليهم التنصر بحد السيف. نعم. وليس الإسلام الذي انتشر بالسيف. السيف. نعم. نعم. يقول: تعلمون جيدا أنه بعد سقوط غرناطة كان أمام المسلمين خيار من ثلاثة: إما التنصر أو التهجير أو القتل، ولم يكن هناك بديل رابع. وكانوا يحشرون الذين يرفضون التنصر في قوارب للصيد، غرق أغلبهم في الانتقال من بلاد الأندلس إلى شمال أفريقيا. وقتل في أثناء محاكم التفتيش عشرات الآلاف من المسلمين. حرقت أغلب التراث الإسلامي، الكتابات الإسلامية. فيقول: نحن في بيتنا لا يزال موجود إلى الآن الآثار الإسلامية، اللافتات التي مكتوبة باللغة العربية ونحن لا نستطيع أن نقرأها، سجادة الصلاة، يعني أعزكم الله، يعني ما يلبس للوضوء، يعني المسبحة. يقول: لا يزالنا إلى اليوم ندفن الموتى عندنا على الطريقة الإسلامية ونحن لا ندري. يعني نغسل الميت ونكفله ونضعه في القبر على الشق الأيمن وفي وجهة خاصة، نحن لا نعرف. فلماذا تركتونا ولم تأتوا تعلمونا الإسلام؟ قلت له: كيف أسلمت؟ قال: أنا يعني عندي مستشفى خاص، وكان لي من أولادي بنت توفيت أمها وهي صغيرة، لم تشكل لي مشاكل على الإطلاق. تزوجت غير أمها ووضعتها في مدرسة خاصة حتى حصلت على الثانوية العامة. وقال: كنت أربيها كي تكون ذراعي الأيمن في المستشفى، وأوصيتها أن تجتهد في الدراسة الثانوية حتى تدخل كلية الطب وتكون عونا لي. قال: فعلا يعني نجحت بتميز واضح، فشريت لها سيارة من السيارات الفارهة الفا روميو، فدخلت كلية الطب وكانت أيضا متفوقة في دراستها. وقال: في يوم من الأيام عائدة إلى البيت حصل حادث سيارة، توفيت البنت. قال: فأصابتني بحزن شديد، وبدأت أرى البنت في المنام، وتخيلت في بدء الأمر أن هذا من تأثر الشديد على فقدها. قال: ولكن بدأت بنتي تخاطبني في منامي بكلمات لم أسمعها منها من قبل. تقول لي: يا أبي أنت على الباطل، أرجوك أن تلتحق بالموحدين الذين يسيرون على الأرض بغير استعلاء. من الموحدون؟ من الذين يسيرون على الأرض بغير استعلاء؟ لم يهدني أحد إلى ذلك. فبدأت يعني أنظر في كتب البنت، وجدت كتابات كثيرة عن الإسلام. سألت رفاقها فعلمت أنها كانت قد أسلمت وأخفت خبر إسلامها عني. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هنيئا لها. قال: بدأت أرى الكعبة في المنام وأنا لا أعرف الكعبة، يعني بناء مستطيل مغطى بالسواد يطوف حوله الناس، وأنا لا أعلم هذا البناء، حتى رأيت صورة للكعبة في أحد كتب ابنتي. قال: جاء في خاطري عبد الصمد، لأن قصة إسلامي كانت قد اشتهرت، فاتصلت بأهلي قالوا عبد الصمد في السعودية، فأخذت رقم جواله وهاتفته: أنا أريد أن أزور الكعبة. قال له: الكعبة ليست مزار سياحي، لابد أن تعلن إسلامك وأن
تعرف كيف تطوف بالكعبة، كيف تؤدي العمرة. قال له ماذا أفعل؟ قال له اذهب أعلن إسلامك وخذ شهادة من القنصلية السعودية وبأنك أسلمت حتى تستطيع أن لا تأتي للزيارة. قال لم أستطع أن أحصل على فيزا للسعودية لحداثة إسلامي، فحزنت لذلك حزنا شديدا وهتفت عبد الصمد فقال لي أنا لي أصدقاء هنا يستطيعون، يعني صديق عنده بولي كلينيك، عنده مجمع عيادات، يستطيع أن يدعوك طبيبا زائرا لفترة قصيرة ومن خلال ذلك يعني نعلمك كيف تطوف بالكعبة. قال جاء بهذه الطريقة وجلست معه في الفندق. عبد الصمد يروي لي أعلمه كيف يلبس الإحرام، كيف يطوف بالكعبة، ماذا يقول. قال وذهبنا إلى مكة. قال طفنا بالكعبة. قال أول ما دخلنا قبل الطواف دخل في موجة بكاء شديد حتى أغمي عليه وأتي له بطبيب أفاقه. قال سألته يعني ما الذي ذاك؟ قال والله ليست الصورة التي رأيتها في كتاب ابنتي، ولكن هذه الصورة التي رأيتها في منامي بالكامل. الله أكبر. فأدينا الله أكبر. الطواف الله أكبر. وعدنا وعلمنا أنك في جدة فاتصلنا بك. يعني هذا القصص بيؤكد على